خيرك ابو مشتت؟ شو صار لك يومين ماكو؟ اي والله اخوي، هذا الوليد صار له اسبوعين ما نازل، عندي وليد يداوم بالكلية صار له اسبوعين ما نازل. ايه. ورحت وديت له مصرف. ايه. تعرف ذولا طلاب القسم الداخلي عايشين على الاكل المجمد. خطيه والله. اي والله، حتى واحدهم خطيه صاير كأنه دجاج الكفيل. خطيه. رحت تقرضت فلوس ووديتهن له. وتقرضت هسه ضايج على القرضه يا اخوي، هذا الخير جاي وباكر السده ان شاء الله. لا عفو عليك انا ضايج. هذا البصل والطماطه خير من الله، خير قاعين. انت شنو اوضاعك؟ والله اوضاعه خير من الله، انا بس اعاني من شغله واحدة، مال الماطور مال السقي بالغاز تعبني حيل تعبني، وهذا الماي هل تشوفه يوم فاتحينه و20 يوم سادينه، وهاي دجله والفرات يروحن يصبن بالخليج. اقول لك ذكرتني بهذا ابو الغود، كل ساعة راح اقطع الماي، راح ايبس الشط وشلع قلوبنا. ابو الغود يا ابو الغود هذا يا اخوي، ابو الغود جليكان ما ادري بذان، اردغان. وتالي يتهدج لو الفرات يصبن بالخليج، ده سووا لكم سيت، سووا لكم مخازن مال ماي، والله بلوى. يا اخوي مصيبتنا مصيبة هسه، لو مسوي لهم سد عاد سد واحد يفيدنا بالكهرباء، ولا هاي كهرباتهم 24 ساعة تشك تشم تشك تشم تشك تشم تشك. السلام عليكم. سلام، هلا. عليكم السلام. سكتاوي، حياك الله. شلونك؟ ايه اجتماع سكتاوي، مو على اساس عندنا الحوار الساخن. اقول لك هسه عوف الحوار الساخن، هسه باشا شو وقت تاخذون الزرع العلوه نبيعه؟ اي خوش، انا عندي سيارة مال بصل باكر ان شاء الله وياكم رايح. وانا عندي سيارة بوتيته همه. اي خوش، يعني صايرين باكر نروح كلنا سويه. اي صايرين، بس اقول لك إيه؟ انت شو اجيت بس تلصلص منا ومنا. إيه؟ هالايام لا نكتة لا ضحكه، ايش القضية؟ والله عندي نكتة. والله يلا سولفها. اقول لك لا واحد ولا وحده، اليوم نكتتكم علي. يلا خلينا نسمعها. إيه مرة من المرات واحد نايمة زوجته جوا البطانيه وشاف نور يطلع من جوا البطانيه. قال له يا باخ معقولة مرتي من الصالحين؟ راح سأل الشيخ، قال له شيخنا مرتي من تنام بالليل وتغطى راسها بالبطانيه، نور يطلع من جوا البطانيه. قال له اقول لك لا نور ولا صالحين، طف الراوتر هسه راح يروح هذا النور. طلعت زوجته الاخ كنك بالليل. عمي انت تحكي كل عقلك؟ ليش شكو؟ عمي رحمة لوالديك، بس العمال نزلوها ب 25,000 وانت تعطيني بسيارة محمله من القاع للبوري 100,000، كان استحيت وخافوا من الله. عمو مو قضية خيافة الله، بس انتم الفلاحين بسلامة الاستيراد راح تشبعون بواري. ها ليش يشبع بواري؟ عم انت قاعد بقاعك وما ادري ايش راح يصير بالبلد. وش صاير بالبلد يا الفهيمة؟ عمي انتم الفلاحين تزرعون وتتعبون والثمر للغير، الفائدة منها دول الجوار. اي والله عمي، هو انا ايش طيح حظ غير دول الجوار؟ هسه المفروض من الدولة اي محصول معين ما يستوردونه من الخارج اذا نزل، على مود ينتعش اقتصاد البلد، تتطور زراعتنا. عم انا راح ابيعك البصل، بس بعد نعلى على غيرته اللي يزرع على راس بصل. اخذه عمي في مال الله. ابويا يا ابويا، قونيه مال بوتيته ايش طولها ايش عرضها ب 10,000 دينار، هاي شي عراقية. عمي روح، هاي المستورد احسن من بوتيتك ب 5000 دينار. روح 5000 دينار، انا هم غسلت ايدي من الزراعة مثل ما غسل ايده فليح ابو المشخاب من تمن العنبر وجابوا له تمن المعفن مال باكستان ويبيعون علينا. بس حيب لا يضيق خلقك يا اخوي، لا يضيق خلقك، خل نبطل الفلاحة ومشينا نفصل قيعانه ونوزعها بيوت. نوزعها بيوت؟ اي والله. هم فلشونا من الله يفلشهم مثل ما فلشوا المدارس وخلوا كل خمسة برحله. مشينا عم مشينا، امرنا لله. طشرنا الوقت، طشرنا الوقت، مو كنا ملمومين. يا اللي حسدنا، يا اللي حسدنا وصابنا بعين.